ناكدوا على تصريحات ساركوزي، هذا الرئيس الفرنسي السابق، اللي قال انه النظام الجزائري يبرر فقط في الاخفاقات نتاعو، يعني نظام فاشل وعاجز، ثم قال انه ما عندوش شرعيه. فما رايكم فيما قاله ساركوزي كمثال وزياده على المواضيع اللي سبق وان طرحتها؟ سعيد من الجزائر، تفضل سعيد. ولك الفضل اخ عثمان، حياكم الله، حيا كل عمال المغاربيه وحيا كل الشعب الجزائري الحر في الداخل وخارج الوطن، وحيا الله سجناء التسعينات وحيا الله سجناء الحراك الشعبي. والله يا الاخ عثمان، هاد الناس ما قدروا الجزائر حق قدرها. ولا احترموا دماء شهداء عليهم رحمه الله، اكثر من 5 ملايين شهيد ماتوا من اجل هذا الوطن. وهم يظنون انهم يحسنون الصنعة بالجزائر. والله من نسمع تبون يقول تقزيم الجزائر. شكون اللي يقزم الدولة الجزائريه؟ هم افعالكم. يا هل ترى انت اولا، شخصيا انت الاول اللي قزمت الجزائر. 15%، يا هل ترى 15% رئيس جمهوريه؟ هذه مش من المستحيل اخ عثمان، من المستحيل. انا قزمت الدولة الجزائريه، قزمت الجزائر بشعبها ومساحتها الكبيرة وهي سيده افريقيا. خليتوا الناس يتدخلوا في شؤونكم الداخلية بطريقة مباشرة او غير مباشره. كيف برؤساء يتكلمون عن الشرعيه؟ ما عندكم الشرعيه. هاي باينه، لان الحراك الشعبي عرى هذا الناس اخ عثمان، كحاجة تكون في قاع البحر ثم تطفو الى السطح ويرونها براي العين. اخ عثمان، قد تبين الرشد من الغي، خلاص بين كلش. ما عليكم الا اعاده بناء الجزائر واعاده الكلمة للشعب الجزائري باختيار رئيسه ومؤسساته القويه. يعطيك الصحة سعيد. يكونوا جبهة داخليه. يعطيك الصحة سعيد، بارك الله فيك. اين نروحوا؟ لكمال في تيزي وزو. كمال. أزول فلاون. أزول فلاك كمال. سلام عليك. الحمد لله كمال. Bon، واش قال ساركوزي c'est la vérité، عنده الحق. C'est la vérité. واش قال ساركوزي c'est la vérité، صح واش قالها. كيف كيف كيفاش يديرونا مع المروك، مع الصحراء، مع كل، c'est la même chose، يرقدوا الشعب بعدو. وساركوزي عطاهم الصح، قال الصح وعطية الصحة وبارك الله فيه. Merci bien، صحيت خويا. صحيتك كمال. اذا كمال يقول انه il a raison ساركوزي، صح راهوش في الحكم الان، ماهوش رئيس، رئيس سابق، لكن حرية عندهم، ديمقراطية عندهم، بامكانه يتكلم. فهو ابدى رايه. حاورته هذه الجريدة اسمها Le Figaro، قال باللي الحكومة الحالية تاع ماكرون راه تضيع في الوقت نتاعها مع النظام فار الجزائري، راه يعني خذا كل الوقت، ولكن مازال يبرر برك، وهو اخفق وفاشل وعاجز وما عندوش شرعيه. وهذا الكلام مثل ما قالوا الاخوة اللي دخلوا انه الحراك سبق وان قال هذا، ماهوش ساركوزي هو اخر واحد ممكن يقال هذا الشيء. عبد القادر من الجزائر، تفضل يا قادر من الجزائر. السلام عليكم. وعليكم السلام. واش راك الشيخ، ça va لاباس؟ الحمد لله خويا، يعطيك الصحة. الو. نسمع فيك يا قادر. حبيت ندخل في هذا الموضوع. ايوه، مرحبا مرحبا، تفضل. بما يخص كما قال السيد اللي فات، اللي قبل، قال التصريح الصحيح من الانسان الخطا، الحق في هذه. الو. ايوه، نسمع فيك، نعم، واصل واصل. ايوه، تسمى هذه جاتهم ضربه، تبان لي تبان باللي ايوه، يبدو انقطع الاتصال. محمد، اخونا محمد من الجزائر، تفضل يا محمد. السلام عليكم. وعليكم السلام محمد. دولة مدنية ماشي عسكرية، واش يجيك من دولة اللي تحقر الشعب تاعها؟ راه كش تجيها شرعية؟ ما عندهم لا شرعية لا والو. هما c'est des pions تاع الامريكان وتاع الروس وتاع la Chine وتاع ال Japon، هذو ما يخدموا عليهم، هم قاعدين يخدموا عليهم ويقولوا لهم حنا نعسوا لكم على les frontières مع النيجر وهذيك، وهم يلتيو في الشعب ويقمعوا في الشعب، الشعب كله في الحباسات وهذيك، ويقمعوا فينا وهذيك. حرام عليهم، ما عندهم وين رايحين يروحوا، ما عندهم لا شرعية لا والو. الشرعية الدولة اللي ما عندها الشرعية الشعبية والله ماهيش دوله، ماهيش دوله، خلاص. واش راكم تحقروا الشعب؟ الشعب تحقروه، ما عندكمش وين رايحين تروحوا. صاي، ونحتحي تحية كبيرة للدياسبورا تاعنا. هما اللي راهم برافو على la diaspora تاعنا، برافو والسلام عليكم. يعطيك الصحة خونا.